اللهم اخر اعيننا بتطهير المسجد الاقصى من رجس اليهود الحاسدين يا رب العالمين. واحفظ اللهم ولاة امورنا وعلماءنا ومشايخنا وقضاتنا ومعلمينا ورجال امننا. اللهم احفظ رجال امننا، اللهم احفظ رجال امننا وجنودنا المرابطين على حدودنا وثغورنا العالمين. اللهم اكتب لهم اجر الربا، اللهم اكتب لهم اجر الربا، اللهم اكتبهم في المرابطين في سبيلك يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم احفظ ولي عهده، اللهم احفظه بحفظك وولي عهده. اللهم احفظ خادم الحرمين، اللهم اجزي خادم الحرمين الشريفين في حسناتهم يا رب العالمين. واغفر ولاة أمور المسلمين أجمعين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن وفقته لقيام ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن وفقته لقيام ليلة القدر فأجزلت له المثوبة والأجر ومحوت عنه الخطأ والوزر. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه، اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه ومحوت عنه آثامه وأسعدت قلبه فاستعد لما أمامه يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبوعيك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على نبينا محمد صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللقاء المعقود. اللهم صل عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته الغر الميامين وأزواجه الطاهرات والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم بمنك وفضلك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين.